ازيكم يا حلوين، يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض محشي من غير ولا نقطه شوربه. ازاي كده؟ هيطلع معاكي جميل قوي. طبعا هنعمل محشي الكوسه في الفرن. اول حاجه طبعا بننخب الكوسه ونبدا نقشرها تقشير بسيط كده، واحنا بننخبها نخلي فيها سمك شويه عشان تطلع معاكي كويسه. ببدا بقى ان انا اغسلها كويس قوي واقشرها تقشير بسيط، وابدا بقى ان انا اجهز الخلطه بتاعتي. جهز الخلطه بالطريقه المناسبه ليكي، بس اهم حاجه لازم تضيفي عليها حوالي كوبايه مغليه كده من الميه كانك بتسوي حمام. يعني لازم الرز بتاعنا ده يكون مستوي 3 ارباع سوا. فانا ببدا اضيف عليه كوبايه الميه واسيبه لحد ما يغلى كويس قوي، وهدي عليه النار واسيبه لحد ما يستوي. وبعدين نبدا نجيب الكوسه بتاعتنا، نبدا ان احنا نحشيها كويس بالرز، وبعدين بقى نضيفها في صينيه مدهونه بسمنه، ونضيف عليها شويه كده من الزبده او السمنه المتوفر عندكم، ممكن زيت كمان مفيش اي مشكله. ونسويها في الفرن على درجه حراره تكون هاديه، وتبداي تقلبيها من الجنب ده للجنب التاني لحد ما تبدا تاخد لون معاكي وتستوي معاكي ما شاء الله حلوه قوي. اهم حاجه ما تعليش على النار عشان ما تاخدش منك لون وما تستويش. جربوها بجد ان شاء الله تعجبكم. وجنبه ملوخيه وفراخ كده، والفيديو بالتفصيل موجود على القناه، ادخلوا وشوفوه.